اول تصيدكم الاعلام هي كلمة عقاب، ما خرجاتش من فمي ولا كتبتها. وباش انت احسن من الناس الاخرين وقلتي عقاب من الله سبحانه وتعالى، كيبين بانك مقروص، انت انسان مقروص. قال عقاب من الله، ما قلتهاش، ما خرجاتش من فمي. قلب، سير دخل قلب وشوف واش كتبت عقاب من الله ولا شي حاجة. كيفاش انسان تائب ولحيته واصله حتى لكتفو، ملي غيجي يهضر عليا انا يقول هذاك الحاج ديال دوزان؟ فين عمري قلت انني انا مع العلاقات الرضائيه؟ يمكنش تجي تقرينا انت الانسانية وانت كتبوس لسليم الشيخ يديه والعرايش يديه، ما يمكنش اصاحبي، impossible. هاد جوج حوايج ما كيتجمعوش. اخرج تقول الدين cute، انت حتى العلاقات الرضائيه قلتي لبنادم لا خصكم تدخلوا سوق راسكم، استخسرتي في بنادم حتى يقول لا على العلاقات الرضائيه. هذا ماشي الحيس، هذا ماشي الحيس، هذا ماشي باش ترضى عليك دوزيام، هذا ماشي دين cute. البلاصة هادي انت ما عندكش سليمة، لان كون كانت عندك سليمة غتجاوز على بزاف ديال الحوايج. كيفاش انسان تائب ولحيته واصله حتى لكتفو، ملي غيجي يهضر عليا انا يقول هذاك الحاز ديال دوزام؟ واش كتعرف العلاقة ديالي انا بدوزام كي دايرة؟ واش انت عارف علاقتي بسليم الشيخ ولا بفيصل العريشي كي دايرة؟ واش انت شتي شي حاجة بعينيك حضرتي؟ واش انت ما كتعرفش بان ديك البلاصة كيخدموا فيها بزاف ديال الناس متقين الله اكثر منك؟ انت ملي بغيتي تسبني السي صوفيا طالوني، السي لاله صوفيا طالوني، ملي بغيتي تسبني في مقطع قول لي غير سيره صوفيا طالوني، انا غنتقلق، حيت راه صوفيا طالوني ولات معيوره اصاحبي. راه الا بغيتي تقلق شي واحد كتقول ليه سيره صوفيا طالوني، ما عندي باش نرد عليك اصاحبي، ما كان ماشي نفس اللعيبة. واش كاين شي واحد كيفتخر بصدره مؤخره وتيقول حقوقي وكذا، والصفحات كينفخوا ليه في الباره وكتلقى فيه الخير اكثر من بلاد. وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. ديروا j'aime وتابوناو في la chaîne YouTube جدل 60 باش تبقاو توصلوا بالجديد.